دعت فيدريكا موغريني الممثل الأعلى لسياسة الأمن والشؤون الخارجية في الاتحاد الأوروبي دعت روسيا الاعتراف بمسؤوليتها عن كارثة الطائرة الماليزية. تصريح موغريني جاء عشية اجتماع وزراء خارجية الاتحاد الأوروبي في بروكسل، والذي سيناقش الوضع في قطاع غزة والبرنامج النووي الإيراني، إضافة إلى العلاقات بين الاتحاد الأوروبي والولايات المتحدة. الاتحاد الأوروبي دعم بالكامل التحقيقات بشأن الطائرة الماليزية طوال الوقت، وقد أكدت جميع الدول دعمها الكامل لنتائج التحقيق، ونحن ندعو روسيا للاعتراف بمسؤوليتها عن الحادث وأن تساعد في تقديم المسؤولين عنه للعدالة. هذا وكانت الطائرة الماليزية من نوع بوينغ 777 أسقطت في أجواء منطقة دونيتسك في 17 يوليو 2014 بينما كانت تقوم برحلة من أمستردام إلى كوالالمبور، وكان على متنها 298 راكبا لقوا حتفهم جميعا. نتائج فريق التحقيق الدولي خلصت إلى أن الطائرة أصيبت بصاروخ بوك أطلق من الأراضي التي تحتلها روسيا في إقليم الدنباس. النتائج الأولية لفريق التحقيق الدولي والذي أعلن عنه الأسبوع الماضي أشارت إلى أن صواريخ بوك نقلت من قاعدة عسكرية روسية في كورسك، حيث يتمركز اللواء 53 لصواريخ المضادة للطائرات التابعة للجيش الروسي. هولندا وأستراليا اتهمتا رسميا في 25 مايو روسيا بمسؤوليتها عن كارثة الطائرة الماليزية.